السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا دكتور مدحت الجندي، أخصائي الأنف والأذن والحنجرة. النهاردة هنتكلم عن موضوع مهم جدا، هو موضوع الشخير. طبعا اللي بيجي يشتكي أكتر مش الشخص اللي هو اللي تعبان أو اللي بيشخر، لا، بيجي أحد ذويه أو قرايبه أو زوجته أو حد من أولاده يقول لي يا دكتور، لا يمكنني أن أنام والسبب وجود سيمفونية ليلية يعزفها أحدهم دون كلل أو ملل، وتجتاز نغمتها جدران الغرفة إلى الغرف المجاورة لتوقظ النائم وتذهب النوم عن عيون النعسان، مشيرة إلى بدء المايسترو بالعزف أو الشخير. في الحقيقة مش بس اللي حوالين المايسترو أو حوالين العيان اللي بيشخر هم اللي تعبانين، لا، ده هو نفسه تعبان كمان أكتر منه. طيب إيه السبب؟ لما الواحد بينام العضلات بترتخي، العضلات دي هي اللي بتشد مجرى الهواء، بتخلي مجرى الهواء مفتوح، زي بعض الناس كده عندهم ارتخاء في سقف الحلق او تضخم في اللهاء او في اللوزتين، ده بيسد الطريق على النفس ما بيخشش بسهولة يعني، فالهواء بيعمل تذبذب واهتزاز في الأنسجة اللي موجودة، يقوم يعمل شخير، زي فكرة الزمارة كده او الصفارة، الهواء بيخش منها يقوم يعمل الصوت اللي هو المزعج دوت. طبعا المفروض احنا بنتنفس من مناخيرنا مش من بقنا، يبقى بعض الناس اللي عندها انسداد في الانف او مشاكل حساسيه انف او تضخم في قرنيات الانف دون عرضه قوي ان هو يشخر، فلازم يتعالج علشان الشخير يروح. الحاجه التانية، الناس اللي عندها ارتخاء في سقف الحلق، الناس اللي عندها تضخم في اللوزتين، في عمليه بتتعمل بتظبط منطقه سقف الحلق دي، بنسميها يوفيولو بالاتو فارنجوبلاستي، ان احنا نسهل دخول الهواء وخروجه، ما يبقاش فيه انسجه رخوه كده كتيره كده سد مجرى النفس، تخلي العيان يشخر. وللاسف الشخير ده طبعا المسبب الرئيسي للأوبستراكتيف سليب أبنيا سندروم، اللي هو تقطع النفس اثناء النوم. العيان ممكن يقوم مره واثنين وثلاثه نفسه مش مظبوط طول فترة ما هو نايم. والشخير الناس تقول لك فلان نايم وبيشخر، لا، ده هو تعبان، يعني الاكسجين رايح لمخه قليل، بيقوم تاني يوم مجهد مش قادر يقوم بالمجهود العادي اللي هو بيقوم بيه. ايه كمان ممكن يكون من اسباب الشخير؟ الناس المليانة لازم وزنه ينزل، لان الشحوم والسمنة اللي بتبقى في الرقبة برضو بتأثر وبتخلي النفس ما يبقاش مظبوط وهو نايم، يحصل له شخير او obstructive sleep apnea syndrome. كمان الناس اللي هي عندها تضخم في اللوزتين، لحمية في الأنف، ياخد علاج، يعني ما فيش نتيجة للعلاج، بعد فترة معينة بنبدأ ناخد الاتجاه الجراحي أو كده. في طبعا عند بعض الناس ما ينفعش نعمل له عملية، بيبقى له جهاز معين كده اللي هو السباب، أو حاجات معينة بيشتريها يعني علشان يقدر إن هو ينام بيها. اللهم شفاء لا يغادر سقما. السلام عليكم ورحمة الله.